اهلا وسهلا ابو شهاب، تفضل. هي هي الغرفة، تخت مجوز، خزانة جوز، وبرندة إذا حبيتوا تشربوا نسكافيه، قهوة، شاي، اللي بدكم إياه، يعني جاهزة. هي هي الغرفة. شو يا عيني عليك يا عياش، يعني هذا طلبي. ممتازة. ايه حبيبي، نحن لا بنلف ولا بندور. هي ايجار الغرفة 150,000، وبيلحقها للغرفة أكل وشرب، صار بدنا 300. ناولنا لأنه أنا بحب الشدي دغري. تكرم عيونك، أحلى 300,000 يخدموا هالشوارب. بس بحب أقول لك شغلة عني، أنا وقت بنزل بالأوتيلات يعني بحب حاسب آخر يوم ودبل. يعني هذا الحكي عم تطنبرني فيه طنبرة، لما فعلا يعني رح تعطيني 600,000. لا خذ ال 300 أحسن لك. لا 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 لا، خلص أنا صدقتها والله، من وشك مبين خواجة. double double، رح ناخذ 600. مين هاي؟ مدامتي بدها ياني. عن اذنك ابو شهاب، خذ راحتك. مع السلامة، مع السلامة. شو هالخواجة؟ هات. الله يخلي لنا اياك.